الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام وأحبائي العظام، أريد اليوم في هذه الحفلة الميمونة أن أقدم إليكم كلمات عديدة حول الموضوع: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. نفع الله بها إياي وإياكم فائدة تامة. أيها الحاضرون الأجلة، إن الصحابي أو الصحابة هم أولئك السعداء الذين لقوا المصلح الأعظم والنبي الأكرم محمدا العربي صلى الله عليه وسلم مؤمنين وماتوا على إيمانهم. إن عدد الصحابة يبلغ إلى 1100 ونيفا، الذين هم قادتهم وأئمتهم ونمط للنوع البشري كله بصفاتهم الحميدة وأخلاقهم الفاضلة النبيلة، وكل منهم جدير بالإمامة والقيادة، وهم بلاغة النور للآخرين. وقال سيد الكونين صلى الله عليه وسلم فيهم بألفاظ واضحة صريحة: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. زملائي الكرام، يقول إمام أهل السنة الشيخ عبد الشكور الفاروقي رحمه الله: من تمتع بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم ساعة أو ساعتين لا يبلغ مكانه أي شخص مهما كبر. كان للصحابة نوعان: نوع يعرف بالمهاجرين، والثاني بالأنصار. فالمهاجرون هم الذين غادروا مكة المكرمة لإعلاء كلمة الله ولصيانة دين الإسلام ابتغاء من رضوان الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وتوطنوا المدينة المنورة. والأنصار هم الذين تبوأوا الدار والإيمان وهم من أهل المدينة، ومنحوا المهاجرين فرصة ذهبية لكي ينتفعوا من قصتهم الموفورة وعونهم الكامل. والصحابة هم الذين وصفهم خالق الكون في كتابه العزيز، فقال في موضع: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ومدحهم في موضع آخر بهذه الألفاظ: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقال في موضع آخر: رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال في موضع آخر: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. أيها السادة الكرام، قد بلغ الصحابة منزلة لا يرام بها، وهم رجال لا يشق غبارهم، لأنهم كانوا قادة وأئمة من الرعيل الأول، وساموا النبي صلى الله عليه وسلم وسمعوا كلامه. وقال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال في من تشرف بزيارة النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تمس النار مسلما غالي. وجاء فيما رواه عبد الله بن مغفل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الله الله في أصحابي لا تتخذوا من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبه، ومن أبغضهم فببغضي أبغضه، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله فيشفى يأخذه. وجاء فيما رواه عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم.
متعنا الله بحب الصحابة وعظمتهم، لأن حب النبي موقوف على حبهم وعظمتهم. وفقني الله إياي وإياكم بأن نحذو حذوه ونتصل بصفاتهم ونستن بأسوتهم الحسنة ونعمل بما دام من الحياة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.